يا زلمة لأيمتى بدنا نضل هيك بلا شغل؟ الله ما عم يبعث لنا شغل. وبعدين بقى ليك ليك دقي دقي. الو، اهلين مدام. ايه نعم، لون اسود بفتكر. ايه باقي عنا منه قماشة. احمر ايه بفتكر. ايه order. يلا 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 يلا، بس لاجيب الورقة. okay 10 اسود، 15 احمر، 20 بني. هذول ايه بدك اياهم مدام؟ okay خلص 15 يوم بيكونوا الطلبية جاهزين، تجي بتستلميهم مكويين خالصين. ماشي ماشي، bye، الله معك. ايه معلمي، فرجة اجتنا الرزقة، سجل عندك 10. بعرف بعرف. بعرف 20. بعرف. كمان بتعرف، بتعرف كل شيء يعني. بعرف كل شيء انا. معلم الاحمر كم قطعة؟ ما يا خرا قلت لي بتعرف.